مكياج خفيف، مكياج للمبتدئات، مكياج للدوام اختي. كوكو لي شيري، مرحبا بكم عاوتاني في القناه ديالي اللي يوتيوبوز. صافي تو بيزار مي غادي نديرو محاولات ثانيه مورا سونداج اللي درنا في انستغرام. سولتكم شنو بغيتو تشوفوا في الفيديو الثانيه. اغلبيه بغاو داكشي خفيف ناتوريل يومي. اون فا اسيي دو فير سا، ما تزعبوش. اولا وقبل كل شيء غادي نجمعوا هادشي. غادي نبداو كي ديما بليدغاتاسيون. لا ديرنيير فوا كنت درت لا كريم هيدراتونت ديال بيكسي مع كوليكسيون ميلكي. دابا غندير اون اوتر اوبسيون، سي ان سبراي هيدراتون حتى هو من بيكسي، فيه لالوي فيرا والبروبوليس وزيت الكامل. دونك غندير بشي وغادي نتسناو بيدمان نشربوا لها وجيه نقيقي ادغاتي. غادي نبدا بلو تان ديالي فيكو غادي نديرو العوينات دي تروك تري ليجي، دونك الالوان غيكونوا خفاف. معليش نبداو بلو تان الاولانيين سان افوار بور كو الفارو بوبيير يطيح لنا على الحنيكات. اليوم غنستعمل برايمر ديال نيكس هاني دو مياب. سي ان برايمر كي نا با انفيني مات، يعني لا بو كتبقى ان بو بريونط. لا كانت وجهك كيتزيت بزاف دونك نوتيليز با هذا، ولا على الاقل استعملوا اون كريم ماتيفيونت افون. غادي نستعمل الفون دو تان ديال كيسمي باسكو كيما قلت لكم لا ديرنيير فوا خفيف اي بور يوتيليزاسيون ديال كل نهار. مزيان لابو ديالك لان خايبه تبقاي ديري داكشي ثقيل بزاف يوميا، كينوضوا حبيبات وكينوضوا لي بوين نوار اي اون فو با سا. دونك اون فا يوتيليزي سولي لا بور ان لوك دو تو لي جور. دابا غادي ناخذ البيوتي بلندر ديالي ونبلندي الفون دو تان ديالي ان بو بارتو سور مون فيزاج. ني الفرونسي ما تمني مع الفرونسي ديال الفيديو هذه ديما هنا النفاش هنا. بور لونتيسان غادي نستعمل كونتورين ستيك ديال كيسمي. سي ان بوتي ستيك بحال هكا ساهل بزاف في الاستعمال. سويكيك هنا سويكيك هنا. غادي ناخذ بوتي بلندر صغير ونبلندي. الا ما عندكش بيوتي بلندر صغيور تقدري تستعملي صبعك، مي الا تيكونوا رقيقين. اي بي هاد الصبع هذا باسكو ما فيهش بزاف ديال لا بريسيون. اي بي دي فوا حسن كاع الصبع لان لا شالور ديال اليد كتذوب ديك الزيوت اللي كتكون في المكياج. اوكي بيبي، دابا غادي ناخذ فيتمي وغادي نديرو فوق الجفن. يا قلتوا لي الجفن في الكومونتير باش تولي اللون ديال لا بوبيير ديالنا كلها موحده. هايدا يا اختي وهايدا يا اختي. ديما بلندي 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 ديما بلندي بلندي. غادي ناخذ البرونزر ديال نيكس سميتو مات برونزر. لا كولور سي دارك تان. كيعجبنيش الكونتورينغ يكون مجهد في مكياج اليومي، دونك غادي نستعملو غير ان بوتي برونزر خفيف ظريف. او ميم طون شنو غادي تفرقي 3 سوايع قبل من الخدمه باش تقدري ديري المكياج. انه ناخذ هذا البانسو من ثين ليزي، وهذيك اللي قالت لي ما كتعرفش تشد البانسو راه كيتشد من هنا حنينتي من هنا. الا شديتيه من هنا الحركه ديالك ما كتكونش ايروديناميك. الحركه ديالك كتكون معصبه، الوغ كو الا شديتي البانسو ديالك شويه بعيد على الزغيبات كتكون الحركه شويه خفيفه. بالزربه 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 غيمشي لنا الترونسبور. بنات كاين اللي كيديروا الكونتورينغ هنا، نو كاين اللي كيدير الكونتورينغ هنا، نو ديري ها هنا من جهه ودينا هاد البلاصه هانتي. وبالنسبه اللي وجهها عريض بحالي بدا يمشي من الفوق. تقيلي درت بزاف، معليش لا درت بزاف غادي ندوز عليه من بعد بيوتي بلندر. السنطيحه العويصه غادي ناخذ شويه ديال لا بودر ليبر غادي نديرها تحت العوينات باش لونتيسير ما يديرناش خطيوطات تحت العينين بوندون لا جورني. بوغ لي زيو غادي نستعمل لا باليت ميركوري من عند كي بيست. نبداو بهذا اللون هذا وغادي ناخذ بانسو كبير ديال الدمج بحال هذا، ودابا غادي ندير شويه من هذا اللون هذا. ودابا غادي ندير شويه من هذا اللون هذا بان بانسو بلا في لا بوبيير موبيل.
لايلاينر ما كيصدق لك، كيعصب، واحد كيجي الفوق واحد كيجي لتحت، تباني حوله. مالنا على حالتنا، مالنا على القرع حنايا نشطلو راسو. غتاخدي ان بوتي بانسو بحال هكا صغيور، وغادي تاخدي فاغا بوبيير نوار، وغادي نديرو ان بوتي ايلاينر موه، يعني غادي نديرو داكشي مبليندي ما محددش، عرفناها دايره لايلاينر ولا ما دايرهاش، المهم عندها شي حاجه كحله فوق عينيها. لينا ننطلق. درت نوار في البانسو ديالي، ستو مزيان كما العاده، شتي لا تصوتيش، وغادي نبدا من ليكستريميتي ديال عيني. un petit blending brush. ملي كنقول blend ça veut dire دمج. دونك دابا درنا نوتر فو ايلاينر، وبداكشي اللي بقى لنا في البانسو غادي ندوزو شويه تحت العين. ما كنوصلوش حتى ندوزو شويه تحت العين، ما كندوزوش تحت العين كامله، غير تحت النص ديال العين. غنديرو شويه ديال الفراجو، طلعوا لراسنا شويه ديال السر. غادي ندير الفراجو هذا ليكيد ديال ما غاديش نابليكي نيشان الحناكه لان هي تري تري بيغمونطي مجهد بزاف، وكندير غا قطيره على وجهي كتبقى ليا حمراء بزاف. كنديرو على يدي ومن بعد كنخدمو بالبانسو عندي، عاد كنديرو في حنيكات وشويه في النويات. دونك كما قلت لكم غادي ندير هكا شويه في يدي، وغادي نخدمو بان بانسو حتى يولي خفيف. عاد نابليكي واخا فريمون خدمته بزاف في يدي، vu que il est très pigmenté كنصحك ديري غير قطع صغيور شويه في النيف. بور لا كيكا غادي نبدا بهذا ديال نيكس، لا كولور سي ستوكهولم. وغادي ندير ان بوتي ديغرادي بهاد لا كولور هادي سميتها كولور بانج من عند بيكسي. دونك بور داك لو بوتي ايفي ديغرادي غادي نقص فريمون البرودوي من لابليكاتور، وغادي ندير هنا في لو سونتر، غنديرو بزوات واحد شويه ديال الهايلايت من ريتش لوفز بيكسي، لا ميم كولور كو لا ديرنيير فوا. غادي نستعمل كلاتش باسكو جو تروف كيلي تري تري جولي. فان برش بور لا جورني، عربي ما تكثروش من الهايلايت، راه كتبانو بزيتات ولاو يضحكوا علينا وكيعيطوا لنا المزيتات. ما تزيتيش بزاف، تزيتي وقيسي. مازال كانت شي حاجه ان ايفينمون معروضه معليش جات معاك، انت واش انت خارجه تجيبي كرتونه الحليب كضرب فيك الشمس كتعمي عبادنا. بديت نتزيت انا. ناخذ ان بوتي بانسو سويانه سويانه سويه لا وقيله درت سيسويه بزاف. لا اختي راه يلا كنتي كتقول لهم ما تكثروش، حنا هو البيت بلا نظر. شويه تحت الحجيبينات وشويه هنايا. نورمالمون دابا كنديرو ماسكارا ديالنا سيتينغ سبراي وسالينا. انا اكسترا، انا ما كنتهناش، انايا خاصني نزيد فيه. هاد ليطاب هادي الي ابسوليومون با نيسيسير، ولكن انا جادور فينير مون لوك افيك الفيك لاشز الشفيرات. دونك غادي نلصق الشفيرات، غادي ندير الماسكارا ديالي مي شي لابد. جبونا اليوم حبيبي ما كان هنا حبيبي وديني كتحبي وديني كتشوف خلاص. ساندويتشز بدون شفيرات بالشفيرات، شو الفرق؟ دابا غادي ناخذ سكيني ماسكارا ديال برونكس باش نديرها بالشفر التحتانيين، وندمج الشفر ديالي مع الشفر اللي لصقتهم ماشي دوريجين.
كالعادة pour finir غادي ندير un setting spray un peu partout sur mon visage. Donc voilà les chéris, كملت le maquillage. J'espère يعجبكم. كيما قلت لكم ça reste un maquillage très simple. اي وحده تقدر ديرو. لا تعطلتي غديري فيه شحال 20 مينوت. الا عندكم افكار الفيديوهات الجايين ما تنساوش تخليو لي اون كومونتير، راح كنقرا كل كومونتير وكنجاوب عليهم كاملين فيك ما كاينينش بزاف حنا بور لو مومون. والا كنتي جديد ولا جديده معنا مرحبا بك. ما تنساوش ديروا سبسكرايب وتخليو ان جيم في لا فيديو وتاكتيفيو النوتيفيكاسيون باش فيما نحط فيديو توصلكم الاخبار. شنو اخر كانت معكم غزلان اي لا بروشين بيسو باي. ما عرفتش غنقول